والله انا لحد الحين اللي شفته، بس اللي شفته شفت 10%، شيء يبكي. اعتقد انه راح تطلع من هني سنابات، احتمال يودون لحد الجنوبي. خلاص، ما له داعي قوات مسلحه، انا اروح السعوديه، احل موضوع اليمن وارجع. اي والله، طبعا حناكل، بس الحين ما معك شيء. واحنا وصلنا متى؟ توك واصل، جاي تاخذ، بس مو اليوم، باكر. باكر. فلتسمح لي جميع نساء الأرض أن نسحب منهم لقب نساء ويمنح فقط للسعودية. لا، الليلة عندي موضوع طويل وياكم، عندي موضوع ما راح يخلص. احتمال يتم اغتيالي بالكويت عقب موضوع اليوم. بالليل اوريكم يا جماعة، مو صدق يعني، انا اللي قاعد اشوفه سمعت عنه بالجنة يصير، بس بكان ما سمعت عنه.